بسم الله الرحمن الرحيم. نستكمل الديزاين اوف ويلدنج جوينت. هنكمل السنترستي اوف لودد ويلدد جوينت. النهارده مش هنتكلم عن كومباينيشن زي المره اللي فاتت ما بين التورشن والبندنج لاجسام اسطوانيه. لا، احنا المره دي هنتكلم على بلاية ايا كان المقطع بتاعها. هناخد اول اكزامبل معانا التي جوينت. هي برضو نفس الحكاية، هنجيب الشير وهنجيب البندنج، لان وجود فورس مترحلة عن السنتر معناها ان انا بيحصل عندي ديفليكشن ناتج عن البندنج، وفي نفس الوقت بيحصل عندي تورشن نتيجة الشير. هبدأ بالشير. هو الشير بيساوي ايه؟ الفورس على اريا موازية. طيب بالنسبة للتي جوينت زي ما حضرتك شايف في الفيو ده، مفروض ان انا عندي من فوق ومن تحت اللحام، معنى كده ان انا بيحصل عندي دوبليكيشن للاريا بتاعتي. فانا معنى كده ان الاريا بتاعتي هتساوي ايه؟ هو طبعا على المقطع كله، فبتبقى بتساوي عندي، احنا قلنا انها 2، ف2 المساحة العادية والمساحة بتاعتي مستطيلة، يعني الطول في العرض، التي في ال، والماكسيموم بتاع التي عندي اللي هو الاس ساين ثيتا، وساين ثيتا اللي هي ساين 45 درجة. طيب الماكسيموم شير بيحصل امتى؟ نفس القانون اللي فات، انها بتساوي النص جذر التربيعي لسيجما البندنج تربيع زائد 4 الشير تربيع. طيب ناخد البندنج. البندنج بيساوي ايه؟ الام على الزد. الزد بتساوي ايه؟ والله احنا قلنا ان المقطع مستطيل، فمعنى كده ان من الجداول بتاعه المودولس اوف السكشن مودولس، الزد هتساوي تي ال تربيع على 6. لو انا ما اديتلكش جدول هديك قيمة الزد بشكل مباشر، هديك الايكويشن دي. طيب هو احنا قلنا ان انا عندي من فوق ومن تحت، يعني هي دبل، يبقى انا الزد عندي هتتضاعف، يبقى 2 على 6 في تي في ال تربيع. التي بتساوي اس ساين ثيتا، يبقى اختصار هتبقى 2 على 6 اس ساين ثيتا 45 في ال تربيع، يعني بتساوي اس تربيع اس ال تربيع على 4 و 242 من 1000. واحنا كنا قايلين قبل كده المومنت بيساوي ايه؟ القوة في ذراعها، يبقى الفورس بي في المسافة اي. يبقى انا عندي السيجما بندنج بتساوي 4 و242 من 1000 بي في الاي على الاس ال تربيع. طب والماكسيموم بيساوي ايه؟ نص السيجما بندنج زائد الشير، اللي هي بتساوي نص جذر التربيع السيجما البندنج تربيع زائد 4 الشير تربيع. ناخد مثال. A welded joint is subjected to an eccentric load of 2 كيلو نيوتن. يبقى انا عندي بيبدأها كده بان انا عندي لحام، وان القوة بتاعتي مترحلة، وان القيمة بتاعتها 2 كيلو نيوتن. بيقول لك عاوز السايز اوف ويلد. السايز اوف ويلد اللي هو مين؟ الاس. بيقول لك هاتهالي في حالة ان الماكسيموم شير ستريس ان ذا ويلد از 25 ميجا باسكال. لاحظ ان انا جايباها هنا الماكسيموم شير ستريس، يعني ممكن يجي لك في الامتحان يقوم يجيبها لك ماكسيموم بندك. هي هتفرق؟ لا مش هتفرق، انت بتشتغل بالقوانين بتاعتك. طيب اول حاجة هجيبها مين؟ الشير. الشير الماكسيموم قلنا انه بيساوي ايه؟ نص الجذر التربيعي سيجما تربيع زائد 4 الشير تربيع. يبقى لازم اجيب الشير ولازم اجيب السيجما بندنج. نبدأ بالشير الاول. الشير بيساوي ايه؟ البي على الاي. طيب الفورس على الاريا. طب انت عندك كام اريا؟ ادي واحدة من فوق وواحدة من تحت، يبقى 2 اريا. طيب وهو اصلا الاريا بتساوي ايه؟ التي في ال، والتي عندك بتساوي ايه؟ اس ساين ثيتا. يبقى انا بتساوي الشير بتساوي الفورس اللي هي 2 كيلو نيوتن، يعني 2 في 10 اس 3 على الاس 2 اس ساين ثيتا ال، يعني 2 في الاس في ساين 45 في ايه؟ ال بتاعتك كام؟ ال عندك ب40، اللي هو مديها لك المقطع ده. طيب يبقى انا بشكل مباشر عندي القيمة بتاعة الفورس
بتاعة الشير هتساوي 35.4 على الاس. نيجي للبندنج. البندنج بيساوي ايه؟ الام على الزد. طب الام بتساوي ايه؟ الفورس في ذراعها. طب الفورس كانت بكام؟ ب2 كيلو، يعني 2 في 10 اس 3 في الذراع بتاعها اللي هو كام؟ 120 ميل. هنخلي الابعاد بتاعتنا اليونت بتاعتنا نيوتن على المليمتر مربع عشان ما نحتاجش نحول الشير اللي هو مديهوني لانه هو بالميجا باسكال، يعني نيوتن على مليمتر مربع. طب الزد بيساوي ايه؟ والله من الجداول قلنا انها هتبقى اس ال تربيع على 4,242 من 1000، اللي هي نفس اللي احنا عملناها في القانون الاساسي. بتساوي اس في ال بكام؟ 40 تربيع على 4,242 من 1000، يبقى بتساوي 377 في اس. طيب يبقى انا السيجما بندنج بتساوي ايه؟ 240,000 على 377 اس، يبقى النتيجة النهائية بتساوي 636.6 على الاس بنيوتن على مليمتر مربع. ولاحظ انا بقول لك امتى تحول يونت وامتى ما تحولهاش. طيب الشير الماكسيمم كان بيساوي ايه؟ والله هو قال لنا 25 ميجا باسكال، يبقى احنا قلنا ان الميجا باسكال بنيوتن على مليمتر مربع، يبقى مفيهاش تحويل يونت، يبقى 25 بتساوي نص الجذر التربيعي سيجما البندنج تربيع زائد 4 الشير تربيع. سيجما البندنج احنا جبناها ب 636.6 على الاس، وجبنا ان الشير بتساوي 35.4 على الاس. يبقى انا عندي مجهول واحد في المعادله دي، يبقى الاس بالاله الحاسبه هتطلعها على طول بانها 12.8 ملي. طيب ناخد مثال تاني على الاسنتريسي، ويبقى كده تالت مثال على الاسنتريستي من مجموعة المحاضرات اللي احنا بنديها. هندي المرة دي ان الجوينت بتاعنا ان المقطع بتاعه مستطيل ومفرغ. بيقولك في المسألة دي ايه؟ a welded rectangular cross section bar is welded to a support. يبقى انا عندي مقطع مستطيل لبار ملحوم على بليتة. بيقولك انه عاوز يحسب لي السايز اوف ويلد. السايز اوف ويلد يعني الاس. بيقولك في حالة ان الشير عندك 75 ميجا باسكال. ميجا باسكال نيوتن على مليمتر مربع. طيب اول حاجة هنعملها ايه؟ برضو بنفس الخطوات، كل اللي هيفرق معانا دايما الاريا والزد. طيب هو انا الفورس الشير عندي بيساوي الفورس على الاريا. طيب الفورس عندك بكام؟ والله هو قايل لي انها 25 كيلو. طيب الاريا بتاعتك مين؟ الاريا بتاعتك بتساوي الاريا بتاعت ايه؟ مستطيل، يعني الطول زائد العرض في 2. يبقى انا بتساوي 2 بي زائد 2 ال، هنضربهم في التي، والتي بتساوي اس ساين سيتا، والسيتا بتساوي 45. يبقى انا بشكل مباشر الاريا بتاعتي هتطلع 353.5 اس. طيب الشير عندي هيساوي ايه؟ 25,000 على 353.5 اس. يبقى انا كده جبت اول قيمة عندي اللي هي الشير هتساوي 70.72 على الاس نيوتن على مليمتر مربع. نروح للبندنج. البندنج بيساوي ايه؟ الام على الزد. الام بتساوي ايه؟ الفورس في الذراع. البي في الاي، يعني بتساوي 25,000 في 500 ملي. يبقى انا هتطلع عندي ب12.5 في 10 أس 6 نيوتن في المليمتر. طيب الزد عندي والله من الجداول او انا هديها لك في قلب المسألة، بتطلع بتساوي تي في البي في ال زائد البي تربيع على 3، اللي هي بتساوي ايه؟ والله احنا قلنا التي بتساوي ايه؟ اس ساين سيتا. طيب البي اللي هي مين؟ والله هو البعد الرأسي، والال البعد الأفقي. يبقى أنا 150 في 100 زائد 150 هنربعها ونقسمها على 3. كل ده احنا كنا ضاربينه في مين؟ في التي اللي هي اس ساين سيتا، اللي هي اس ساين 45. على الآلة الحاسبة تطلع كلها بشكل مباشر 15,907.5 الاس. سيجما البندنج نرجع لها تاني. الام على الزد، انا جبت الام
ب12.5 في 10⁻⁶ على الزد احنا لسه مطلعينها 15,907.5 اس، يبقى العلاقة كلها بتساوي ايه؟ 785.8 على الاس. كل ده نيوتن على المليمتر مربع. نروح للشير الماكسيموم. في المسألة كان مديها لك بكام؟ ب75 ميجا باسكال، يعني 75 نيوتن على المليمتر مربع. واحنا جايبين البندنج الاسترس البندنج وجايبين الشير، جايبين الاتنين بالنيوتن على المليمتر مربع. يبقى انا هساوي الشير الماكسيموم بتساوي نص الجذر التربيعي لسيجما البندنج تربيع زائد 4 الشير تربيع. يبقى بتساوي 75 هتساوي نص جذر التربيع ل785.8 على الاس تربيع زائد 4 70.72 على الاس تربيع. كل ده هيساوي كام؟ هيساوي 399.2 على الاس. على الآلة الحاسبة هتحسبها، فهيطلع ان الناتج عندك 5.32 ملي متر. شكرا.